ودينار وما يوقف. عيون الرايح والسارة. يلا يا الوالله الاشرير شاله من الجماله، عليك عين الغزالة وسار علي حسين. ابوه الرايح وسار الحسين. والله الاشرير حنا غصبا عنا، احنا جنا نتمنى وسار علي حسين. اوالي على سوير. حب 10 سنوات، هي 10 سنوات. الله يحفظك. حب 13 سنة. أنا حاضر عليك، أنا الطفل يا رجل. روح المنية. والله اللي يغبون اللي يغبوني ولد يغوين، أنا وأهلك يا سهرة وجيران اثنين. أهو أهو. يلا ابن الملا ما عنده حب وعشقه، أول كلمة واعطيني عنوان الشقة. عيون الملا. يلا دبي وكلها تعرف خصوص الرقة، مدري ايش ناوي هالليلة ونازل عمان. اليوم ياكل كبسة بالبيرة. عيون الملا الوصلاوي والرايحي. الوصلاوي والرايحي. الوصلاوي مع كل الصبايا. متجدد، المتجدد دائما وابدا. خص نص عيون عبد الله الرايحي وسارة. يشبهون البعض يا رجل، يشبهون البعض هو وسارة، يشبهون البعض الرايحي وسارة. الله على الذهب عبد الله وعلى الذيب، الدنيا تنرحم على الذهب، على الذهب عبد الله وعلى الذهب، الدنيا تنرحم على الذهب. يدرون أهلي وأهلك ولا الجيران، أحب البر والمزيون، وأحب البدو والأوطان، وأحب قبل لا يدرون أهلي وأهلك ولا الجيران. قبل احنا وين نذب هنا؟ ذبانا بالطين. نقول لك طين ما تصدق. عضه صغيرة بالراس. جاي زورق؟ اي ذاك. يا خلوا معاه جلده؟ لا، يمكن على مود الشمس تصقع بيها. هي اصلا بيها قبق. وهاي أول شانقة بالموسم يوم 18/2/2022، الموسم الجديد بين السيبة. وين راح الصوت؟ ما ظل عمر النهار خلص بثاث آهمت، ما ظل عمر النهار خلص بثاث. تسعتي وبيده. لا هو بيدي ادري بيه. بس بيه صوت ولا نزلت. يفز يزيد روحي سوا بالهين يصير. لا من شلت هاي الفرشة من جواي هي صار.